ابو محمد بنتك رجعت من اوروبا. بنتي بنتي. ما بصير بابي واحد ياخذ الثاني بالاحضان، لاني اذا في مرض رح يعديه. وشلون واحد يسلم على الثاني؟ ها ها، اعمل هيك. شو هاي؟ هي يعني انه بست ايدك. يلا ابو محمد خلينا نفوت لجوا نحكي، يلا. احكي لنا، احكي لنا شوي عن اوروبا. لا مستحيل، عم تاكل جنريك بايدك؟ ايه. بابي ايدك كلها بكتيريا وهذا الشيء بيسبب امراض. ايه بنتي بس انا غسلت ايدي. يا بابي صح، بس كمان بيكون في بكتيريا. طب كيف بدي اكل الجانوريك؟ بالشوكة والسكينة بابي. ايه بطلت اكل. بدكم شيء؟ انا رايحة اتمشى شوي بالشارع. بنتي الساعة 2:30 بالليل. ما فهمت وشو يعني مامي؟ يعني ما عندنا بنات تطلع بنص الليل. واذا كانت الساعة 2:30 يعني ما بعرف كيف انتم العرب بتفكروا. عرب؟ ايه عرب، ليش ما لك خبر بنتك اوروبية؟ ما قلتي لي بنتي كيف واحد بيسلم على الثاني؟ مد ايدك هيك بابا. قلتي لي شو يعني هي بنتي؟ بابي هي يعني بست ايدك. لك شو سويت؟ ولا شيء، بست لها راسها.